يا صباح الورد والياسمين، كيفكم صبايا؟ طمنوني عنكم، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة وعافية دايما يا رب. مشتاقتلكم خيرات خيرات الله. اليوم رجعت لكم هيك بفيديو بنات، يعني فايقة على وقت، متحمسة انه اصور معكم هذا الفيديو. اول شيء طبعا انا وديت الاولاد مطمنة، اجيت عيوني ما بعرف اذا بتشوفوني، يعني فرطانة فرطانة نعس. بقى هون اختي بعثت لي ابنها، بما انه هي عندها نقلة رح تنتقل على بيت ثاني، بقى من الافضل انه هو يجي لعندي انا لحتى اهتم فيه وادير بالي عليه اكثر. لان يلا مرحبا، كيفكم؟ اليوم مشتاق لكم كثير كثير. اليوم قل لهم انا رح اصير ابنها لخالي نور. قل لهم يا سلام، انا قديش بحبه انا لهالولد، قد ايه بحبه. هلا اول شيء انا رح افطره واعمل فنجان قهوة لإلي لحتى اصحصح. كنت جايبه اغراض من ال market حطيتهم هيك بالمطبخ، تخليني اول شيء ابدا معكم المقدمة ونعمل القهوة. هلا وايش كمان لازم نعمل؟ لازم نعمل فطور لليوم. نم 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 نم، طعميني ابوس انا، ابوس انا، يخليلي انا روحي. فطوره صحة كل هالقد عطشان يا عمري انا، صحة كمان. أكثر شيء أنا بحبه الصبح هيك ريحة القهوة، بحسها هيك عالم تاني. يعني أنا إذا ما شربت فنجانين ثلاثة صدقوني ما بصحصح. يلا هات كرتون كمان. يا ليلي تعال ماما وبابا، تيتا وجدو، الو يا لولو. أنا صرت ألحقه مثل الولد الصغير لحتى طعميه اللقمة، بس مقابل إنه هو لازم يعمل له أزوة، يعني بيطالع لي اللبرة بيفتح تمه على لقمة، بروح بيعكس على الطرف الثاني. هيك ذكرني عن جد بنايا، سبحان الله. أنا عندي بنتين بس الصغيرة ما علت قلبي طاول. بتذكر كنت أحط آية وأطعميه وهيك بكل سلاسة كانت تاكل معي، عكس نايا. يعني ذكرني بنايا، سبحان الله، الله يحميهم لهالأولاد. وكمان لكم شغلة، لما بتلاقي حدا بيكون عندك مثل أمانة، كتير بخاف من الأمانة، يعني إنه لا حرام، قالت لي إنه ديري بالك عليه على أكله وعلى هالشغلات، صرت كتير أنتبه. ومبسوط هو عم بيطالع الأغراض وأنا أقول يلا معلش حرام صغير. من الأحسن إنه كانوا الأولاد حتى بالمدرسة يعني ما في أزوة يطاول غير هو لحاله. من بعد ما أنا شبعته عم بختلي هيك دوشه وغسله هيك لحتى جسمه يكون مرتاح وينام هيك شغلة ساعة ساعتين. بهذا الوقت أنا بنظف البيت كلياته، برتاح بكون هو صار نظيف وبكون نايم. هاتي بوسي، انتي نعسانة؟ انتي نعسانة نعسانة؟ تعال شو هي؟ توت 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 توت. اخ خلصنا. قوم حط لك كريم كمان. هات سوي لك شعراتك يا حلو. شوفوا لي هالقمر، يا سلام على خدوده لهالحلو. نعمل ببرود حليب، تعال نعمل حليب وننام. تعال حليب حليب، يم يم يم، برافو. تعال علق لك يا هوني، تعال. اوه تعي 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 تعي، لازم تنامي لازم تنامي لحتى تكبري. نا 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 نا، يلا تنام يلا تنام، لتبح لك طير الحمام. روح يا حمام لا تسبق، خبي على ليام لا تنام، وكذب علي لا ينام. توت توت بابا بابا، توت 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 بت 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 بت. نعمي لا تضحك علي حاجة بقى. هون غرف قلبي عليه، حبيت صورلكم اياه هو نايم، طبعا لاني عم شارك المراحل كلياتها معكم. بهذا الوقت فتت على المطبخ، فضيت الاغراض اللي انا جبتهم، وكمان نظفت المطبخ، بس كان باقي عندي الورد اني لازم احطه هيك بقلب الفازة. سبحان الله، قلت لكم انا كل اسبوع صايرة هيك عم بعلق انه اجيب ورد. اول شي بحسها طاقة ايجابية، ثاني شي انا على تعبي مع الاولاد او مع البيت دائما عم بحب كافئ حالي انا لحالي. يعني انتم دائما ما تنطروا انه دائما حدا هو يكافئكم، انتي لحالك بسطي حالك بالشغلات اللي بتشوفيها حلوة. وهيك معلقة هلا هالفترة على اللون الاحمر كمان ما بعرف. هون ضبيت. صبايا انا في شغلة حابة احكي لكم عليها. والله يمكن أنا أول ما جبت نايا سبحان الله ما كان في حدا عندي، يعني لا أهلي لا بيت حماي. كان أول مرحلة يعني نحن نوصل فيها هون على ألمانيا، بس طبعا مو بنفس المنطقة اللي أنا كنت ساكنة فيها. الله وحده أعلم بالمعاناة اللي عانيتها مع نايا. كانت هي تجربة كتير كبيرة علمتني سبحان الله. لما جبت آية ما كنت حتى بحاجة إنه حدا يساعدني طاول، سواء كان من الحمام. كنت أعمل نظام كتير حلو، يعني لما تنام مثلا نايا أو آية، تخيلوا أنا بهذا الوقت أنظف البيت، أجهز الأكل، أموري كلها تكون تمام. لهيك ما كنت أحس بصعوبة. أي بوسك أنا، بوسية بوسية. شفت، جبت لك يم يم يم، هم هم هم، يم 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 يم. خد دادا، خد دادا، العب بالدادا وكل. طيبة؟ صحة لوحي. واوا، لا تلعب هيك فيها، وحدة وحدة. يلا شطور، يلا نام شطور. أبوسو أنا ريتو هنا يا عمري. سوك. طيبة؟ أعطيني. صحة. خد هاي، برافو. خد هاي يا شطور لأنك بطل، برافو. وخد هاي الجبنة كمان، خد هاي كمان. شطور انتي، خليلي هالبطل. تعال ندور من بين هالألعاب الصغار. شوف هاي ليام، ماما شوف هاي ليام، تعال هاي علبة البطاطا. يا سلام، يامي يامي. بودي بودي بطاطا. بطل شطور. يا عمري انت. جهزت المعكرونة للأولاد لأنه بعرف هاي الأكلة بتكون مفضلة بالنسبة لإلهم، بالأخص هيك مع الدبس البندورة. عبي الحقني بقى، أنا عرفت إنه صار وقت الأكل تبعه، لهيك قلت خليني أسكب له هيك صحن وبرد له إياه. وطبعا قطع له حبات المعكرونة، شفتوا لأنه كتير بتكون كبيرة. وعلى فكرة هذا الفيديو ما رح تلاقوه كتير طويل، مجرد هيك اهتمام بسيط كان. قلت لأختي أنا رح أنزله على اليوتيوب وأنتي شوفي، مشان ما تقولي لي ما اهتميتي بابني. خلص okay، انت والناس بتحكموا هذا الشيء. طبعا انا كنت عم بمزح مع دخيل قلبي انا. والحمد لله كان كتير مبسوط، والله يخلي لي اياه يا رب. كمان حبايب رح لكم انا وصلت معكم لنهايه الفيديو، بتمنى تكونوا استمتعتوا من هذا الفيديو. بس عم بحب هيك يكون في شغلات، دائما فيديوهات غريبه عم بتكون بقناتي. انا بحبكم انا من كل قلبي، بنبسط كثير لما بنزلكم فيديوهات هيك منوعه وانتم بتعطوني ارائكم الحلوه. هلا بقول لكم اذا عجبكم الفيديو وحبيتوا الفكره اعملوا لي like. بحبكم، بشوفكم فيديو جديد، رح لكم سلام.